مين بتكون هي البنت؟ مين بتكون قلي؟ سوزي. مين سوزي؟ ولك مين سوزي قلي؟ مين سوزي؟ حبيبتي القديمة. يا سلام، شي حلو والله. مالك حق، كنت تعزمها لعندك، كنت تعزمها تنام عنا، كنت تركت لكم الغرفة لتناموا هون جنب بعض. هس، مستحيل اسكت كريم، عم تسمع؟ مستحيل انا اسكت. من هلا ورايح اذا بيقصوا لي لساني ما رح اسكت، عم تفهم؟ وطول ما انا موجودة بهذا البيت وعايشة معك فانت مجبور انك تحترمني. اسكتي.